سيدني هي أشهر مدننا بفضل دار الأوبرا وجسر المرفأ فيها. يمكننا أن نبحر ونصعد الجسر أو نشتري بعض الأطعمة البحرية الطازجة من سوق الأسماك في سيدني. شكرا يا صديقي. عفوا يا صديقي. ما هو المطبخ الأسترالي؟ إنه شيء من كل شيء، لأن المهاجرين من كل أنحاء العالم أحضروا معهم نكهات بلادهم إلى شواطئنا. لكن إن كان علي اختصاره في كلمات معدودة، فأستراليا تحب أكل لحم البقر، خاصة خلال حفلات الشواء. البرجر والستيك وحتى النقانق إنها الأطعمة اليومية هنا، وليس لحم البقر فقط، لأن أيقونتنا المميزة الكنغر يقفز أيضاً ليصل إلى أطعمة عشائنا. نعم، لحم الكنغر لذيذ جداً. شون، أخبرني عن هذا الشيء الغريب الذي أمامي. لدينا هنا موقد منزلي وهو مصنوع من البراميل. لدينا برميل في الأسفل هنا وواحد آخر في الأعلى، وهذا يتراكم بحيث يتم صنع رقائق الخشب والأشياء الأخرى في الأسفل، ويتصاعد الدخان إلى هنا ويبرد قليلا أثناء صعوده بحيث لا يطهو الطعام في نفس وقت تدخينه. إذن فهو ليس موقدا حارا بل باردا. موقد بارد، إنه ألطف على اللحم، وكلما تركته أكثر ازداد التدخين. لحم الكنغر طري، صحيح؟ طري جدا وهو خال من الدهون تماما، غني بالبروتين. من الجيد أنه لذيذ جدا. أول ما نفعله هو أن نحضر لحم الكنغر ونضعه في موقد التدخين، ننقله إلى هنا ونجلب الفحم الساخن الذي حضرته مسبقا. سنأخذ قطعة صغيرة ونضعها فوق الجزء السفلي على هذه الرقائق الخشبية. نعم، بسيط جدا. لقد بدأ الدخان بالتصاعد، الرائحة مذهلة، لم يستغرق هذا سوى ثانيتين. سوف نضع الغطاء فوقه لكي نحبس الدخان في الداخل. نعم، كم تستغرق عملية التدخين؟ عادة أتركه 2 ساعات. حسناً، بعد ثانيتين بدأت رائحة الدخان الجميلة تتصاعد. يمكنني أن أشمها. رائحة الدخان هذه رائعة، ليست رائحة احتراق أيضاً، بل رائحة دخان جميلة، إنها رائعة. وسوف ننقع هذا الآن؟ نعم، جاهز للنقع. لدينا مكونات أسترالية هنا وأعشاب وتوابل محلية. سنبدأ بالليمون العطري. نعم، أحب الليمون العطري، رائحته تشبه عشب الليمون لكن مذاقه قوي، لذا سنستخدم